عظم الله اجركم يا بني، طول بالك يا شكرا بني. الله سعيكم يا عمي. كلنا لها يا بني، كلنا لها يا بني. عظم الله اجركم. السلام عليكم. الله سعيكم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. صلي على النبي، صلي على النبي وامسح وجهك بالرحمن، ادعي له، استغفر له، قول الله يرحمه. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. مليتني بغبير يا بني، الله يهديك. قول الله يرحمه. بعدين انت هقيت خلص، صارت المسؤولية عليك، وهذا الطريق السيء والممشى السيء انساك منه. الله يهديك ويصلحك. خلص صلي على النبي زي ما قلت لك. وهدول رفاق السوق بدكش اياهم، الله يرضى عليك. انا يا بني بدي اقوم اروح، وامانة الله بدك اي اشي انا ما ابوك، شو بدك انت؟ دق علي الباب وحياك الله. يا الله. الو، ايوه. لا حول ولا شو بتحكي؟ لا يا بني، شو مالك؟ طول بالك يا بني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا بني شو مالك؟ شو في؟ أنا الحكى معك، أنا الحكى معك يا بني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أدي أختي، أختي. شو مالك إن شاء الله؟ شو في؟ هي كمان أبوها مات. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يقطع الحشيش بسنينه. السلام عليكم يا عم.